السلام عليكم. السلام. حياك الله. حياك. الحمد لله على السلامة. الله يسلمك. شنو هاي اصابتك؟ اصابتي بالفلوجه حاليا. طيب. تصوبت بالفلوجه اللواء الثالث فرقه الاولى. نعم. تصوبت. انا داوم فرقه الاولى. في الجيش العراقي؟ الجيش العراقي صح. نعم. من تصوبت دروا بي يعني اهلي باللي انا بالقريه حجزوهم، كانوا ساكنين بحمام علي. هاي قراكم. هاي القرى كلها رفوه يعني حق المعرفة. وش ناحية الشورى هم فوق من عندنا اعرفهم واحد واحد. إيه. وما نظلم واحد احنا ان شاء الله. واحنا اللواء مالنا اللواء الثالث جاء من عند سهل نينوى من قادم الحمدانيه. رحت للامر اللواء مالتي قلت له سيدي احنا مو قاطعنا هذا، اريد اروح ويا الفرقة السادسة الاتحادية الابطال، قلت اروح وياهم على مود ادليهم على القرى والطرق اللي بيها عبوات واللي ما بيها عبوات، قلت في سبيل اجي وياهم. دواعش اعرفهم. الدواعش اعرفهم حق المعرفة، من ضمنهم قرايبي وجلد والدتي. قرايبك جلد والدتي؟ اي ولد خالي ولد عمي. من دروا بي درت بي والدتي ووالدي انا تصوبت بالفلوجه. تايجون علي يشوفوني غادي. قلبوا امي وجلدوها، ولد خالي ولد عمي جلدوها 100 جلده. يعني هم قاربها جلدوها؟ اي بالله قاربها، وهسه واذا ان شاء الله جت اخليكم تلتقي وياها وتشوفها، وهي راح تطلع لك من القرية شاك واحد داعش. واذا الله ستر. وانا لك جيت ما شايفه. انا صار لي 2 و6 اشهر ما شايفهم. 2 و6 اشهر. وساكن بالسماوه. هسه شفتهم لو بعدك؟ لا والله بعد ما شفتهم. اي والله ما شفتهم. تروح تشوفهم؟ ان شاء الله بوجودكم الطيبة ان شاء الله. راح نرافقك حتى يعني نوثق لحظات التقائك مع اهلك. بعد يعني فترة دامت 2 و6 اشهر. اي والله ان شاء الله. مشتاق لهم؟ اي والله مشتاق لهم هواية، حيل مشتاق لهم. تاذوا هم من والله تاذوا يعني من الدواعش، يعني حيل تاذوا. ونعم منكم الجنوب يعني كلكم يعني على كلها بيوتها واهلها كلها بخدمتكم. كل واحد شريف. والله كل واحد شريف وكل واحد نقص ومن ذول الوسخين والله هناك هيك. انا افتخر بكم بس اطلع اهلي، هسه انا اطلع اهلي، انا اروح للسماوه، اروح للسماوه عند بيت كاظم شلال عبد الحسين عبن تبنوني تقريبا 6 اشهر من تصوبت الحاجتين كانت من جواي ولا على المريض حرج يعني، وازيد من اهلي صاروا علي، واشكر ناحية يعني قرية الطواوره العاجيب. احنا كنا واحد ترى. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله واحد ان شاء الله. العراق واحد ان شاء الله. ان شاء الله. بس اللي سبب اذيه للعراق هذا ما نعتبره من عندنا وان كان صحيح عراقي. صحيح. ان شاء الله بوجودكم ان شاء الله كلهم يتحاسبون. ان شاء الله بوجودكم ان شاء الله انا اللي اعرفه شاك واحد اطلع لكم اياه ان شاء الله بحيل الله واهل البيت. حياكم. هلا حياك. حياك الله. اي والله. يلا خلينا نروح، راح نروح مشاهدينا حتى نوثق لحظات هذا البطل اللي يعني غاب عن اهله 2 و6 اشهر، وهو بطل في الجيش العراقي وصوب بالفلوجه مثل ما تلاحظوا علي صوره صور الساقه. هذا البطل ايضا كان له يعني مع المقاتلين هنا في التقدم، وايضا معرفة عناصر داعش ضمن هذه القرى. وفق المعلومات الاستخباريه وايضا الاسماء تتقاطع، يتم يعني محاسبتهم ان شاء الله، يتم يعني محاسبتهم ان شاء الله، يتم يعني محاسبتهم ان شاء الله. والبريء هو يعني اكيد ما راح يكون يعني متضرر من هذه العمليات، فقط من عناصر داعش اللي كانوا يعني يأذون هذه العوائل ويساهمون في قتال قطاعاتنا الامنية وحشدنا الشعبي. ان شاء الله سيتم محاسبتهم. وين ابوك؟ وين أبوك؟ هذا والدي. اي والله. يلا راح يلتقون بعد فترة دامت 2 و6 اشهر. اي والله. زاهد وابوه وعائلته. اي والله. اي والله. متأذي ابوك. اي والله متأذي من ورا داعش. شلونك؟ اخبارك؟ اخذ صارك لا تدير بال، والله اخذ صارك. لا تبكي. اخذ بصارك والله، والله لا اخذ بصارك. والله هذول اخوة الملحة جوك من الجنوب. جيت وياهم والله لا اخذ بصارك والله. خوش حكي؟ ابد لا تدير بال، شوف عليهم هذول السادة والله لا اخذ بصارك والله. هلا وليدي. هذا ابنك؟ شلونك؟ اخبارك؟ شلونك؟ والهلا بطويها. شلونك؟ اخبارك زين ان شاء الله؟ هلا اخوي. اخباركم؟ انا ترى ما حتى ما اقدر امشي من الفرحة ما صدقت. على الله اجيكم. اقضبوا لي اياه. شلونك؟ صحتك؟ عافيتك؟ انا محمد مريم. شلونك؟ صحتك؟ عافيتك؟ هلا هلا هلا. شلونك؟ شلونك؟ عافيتك. قول يا الله، قول يا الله. ابو طه، الله صانع، الله صانع اسباع رجال، والحمد لله بس خلصنا منهم شيء كثير. هلا اخوي، هلا هلا، شلونك؟ ان شاء الله بنتقدم ان شاء الله. هلا يا اخوي، انا ابو ريان، شلونك؟ عافيتك. هلا باخوي، شلونكم؟ وين ابنك يابا؟ ابنك يدور لك. صار لك سنتين و6 اشهر ما شايفه، مو؟ اكثر اكثر، ب3 سنوات. 3 سنوات. اليوم شنو شعورك؟ شنو شعور؟ الحمد لله والشكر لله رب. تغير، هو متغير؟ شلون؟ ها؟ 3 سنين اكيد تغير، مو؟ شلون خير. يلا، الحمد لله على السلامة. الله يسلمك، جزاك الله خير، جزاك الله. هذا شو يصير منك؟ هذا يصير ابوي. ابوك؟ ايه. صار لك قد ما شايفه؟ هوايه؟ 3 سنين. 3 سنين ما شايفه، تحبه؟ ليش ما شايفه؟ والله 3 سنين ما شايف. ليش ما شايفه؟ شلونك يا ابوي؟ من ورا الدواعش. من وراء الدواعش؟ ايوه. 3 سنين؟ يعني 3 سنين ما شايف. ايش بيه الحجي؟ ايش بيه يمه؟ ها؟ ما شايفكم غير؟ وين كانوا؟ وين كانوا؟ هزلناهم عالشغل على اساس قلنا من القصف، وانا ظلت على اساس بالبيت هنا احامي البيت. يلا جبناك. الحمد لله على سلامتكم وسلامتكم يا حبيبي، يا رب يا امي، جنبيتي عليكم. والله انت خايفه علي، مو؟ اي والله. انت خايفة ما راح. عليهم والله، ما نمت الليل، حرام كان انام الليل كله والله. الحمد لله على السلامه. الله يسلمك. كلكم تلتقون تنجمعون ان شاء الله. الله يعافيك، الله يرضى عليك ابوي، يا امي يا امي، حياتي والجبار يا ابوي. اي زاهد، شنو هسه ايش راح تسوي سنتين؟ والله اني وياكم. اي. بس ان شاء الله اطلع اهلي بلش ان شاء الله، واظل وياكم ولا نحرر الموصل كامل ان شاء الله بالكامل. مو يعني وياكم، اظل وياكم لحد العقرب ولا ندل هاي القرى كلها واعرفهم واحد واحد. وما انت فرحان؟ فرحان ان شاء الله بوجودكم الحلوه، وان شاء الله ما نظلم واحد، كل من بحقه ان شاء الله. احنا الظلم ما نريده ان شاء الله، نعرفه حتى المبايع ان شاء الله نطلعه، هذا نصفيه يعني انتهت.